Salam alaikum. Donc, maintenant, je vais essayer de résumer la partie découpage classique en sous-réseau. Donc, نفترض عندنا هاد le petit réseau اللي كيتكون من deux sous-réseaux. فرضا عطيتكم l'adresse 192 168 1.0/24 وقلت لكم vous adressez هاد لا توبولوجي. دونك غتجي غتقول لي مثلا غنمشي ل F00 غنعطيها 192 168 1.1. نخلي الماسك باغ ديفو. إلا مشينا ل F01 ودرنا لها مثلا 192 168 1.100، هنا كيقول لك overlaps with phase 00. دونك هنا لو روتور الى ديتيكتي كو ديك لادريس الثانيه اللي عطينا لهاد F01 كتنتمي لو ميم ريزو كو لادريس ديال الانترفاس F00. دونك هنا خصنا من هاد لادريس ريزو اللي عندنا 192 168 1.0 نخرجو منها دو ادريس ريزو ديفيرونت، لحقاش هاد لو روتور هذا خاصو بوغ شاك انترفاس اون ادريس ريزو ديفيرونت. دونك كنديرو ليها لا ميثود الاولى كتسمى ديكوباج كلاسيك. كنشدو هاديك لادريس اللي هي 192 168 1.0/24 وغنحاولو نقسموها على جوج ديال لي سو ريزو. مثلا حيت حنا الكا ديالنا عندنا جوج ديال لي سو ريزو، كنقولو جو شيرش واحد لو ان جو شيرش واحد لو نومبر اونتيي تيل كو كيحقق واحد الشرط جوج اس ان اكبر من او يساوي هذاك لو نومبر دو سو ريزو اللي عندنا، اللي في هاد الحاله عندنا حنا جوج ديال لي سو ريزو. دونك ملي كدير الحساب في راسك كتقول جوج اس زيرو كتساوي واحد ما كافياش، جوج اس واحد جوج راه اكبر من او يساوي جوج، دونك ان كتساوي واحد. دونك اون امبرانت اون فا امبرانتي غادي نسلفو اون امبرانت ان بيت دو لا بارتي ماشين ديال هاد لادريس. دونك نكتبو لادريس اي بي بلا ما نقيسو لا بارتي ريزو. دونك هاهي سلاش 24 صافي دير لا بارتي ريزو هي 24 بروميي بيت. دونك هنا ساهله. دونك لا بارتي ماشين نكتبها اون بينار واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية. كنا غنسلفو ان بيت. دونك هنايا من ورا لا بارتي ريزو غنسلف هاد البيت ها هو وغندير كروشي هنايا. دونك هاد البيت هذا اللي بقى لينا هنايا بالحمر ربحناه في لا بارتي ريزو. دونك دابا لا بارتي ريزو ولات فيها 25 بيت، وهاد البيت غيولي فاريابل، يعني il prendra la valeur 0 ولا 1. الا خدا لينا لا فالور 0 غيعطينا سو ريزو الاول، الا خدا لينا لا فالور 1 غيعطينا سو ريزو الثاني. دونك الا كان 0 غيعطينا سو ريزو، ولا كان 1 غيعطينا سو ريزو. دونك سو ريزو 1 لادريس ريزو ديالو اون بينار هي هادي، والسو ريزو 2 لادريس ريزو ديالو اون بينار هي هادي. ملي غنحولوها للديسيمال غتعطيك 192 168 واحد زيرو، ولكن سلاش لا بارتي ريزو قلنا ولات فيها 25. والسو ريزو الثاني من غنحولوه للبينار غنحولو هداك لوكتيل الاخر كامل اون بينار. ها هي هاد واحد عاد تابعينو 7 زيروات، يعني راه 128 سلاش 25. ملي غنحسبو ديك لادريس دو ديبي دو فان كيف موالفين كنحسبوها غنلقاو مثلا لادريس دو ديبي ديال هذا هي 192 168 1.1، والادريس دو فان غادا تمشي حتى ل 192 168 1.126، والديفيزيون هي 127. بالنسبه لهذا الريزو الثاني لادريس ديبي غتكون هي من 129 ديما لادريس ريزو كنزيدو عليها واحد حتى لاش حتى ل 254، والديفيزيون غتكون هي 255. دونك مثلا في الانترفاس الاولى ديال الروتون غنعطيوه واحد واحد، في الانترفاس الثاني نقدر نعطيوه واحد 129. غير هنا خصنا نردو البال لو ماسك، هنا قلنا سلاش 25 يعني الماسك هو 128، يعني باش حسبنا الماسك درنا 25 ان بالبينار وكملنا بالزروات حتى 32. ومني غنمشيو ل F01 غنديرو 192 168 واحد 129 مثلا، وهنا في الماسك هو ديتيكتاه بوحدو. وما نساوش ديرو نوشات. مثلا هاد البيسي هذا غنعطيوه شي ادريس اللي محصوره ما بين واحد و 126. نعطيو مثلا لادريس دو فان، نعطيو 192 168 واحد 126. وهنا الماسك خصنا نديرو 128 حيت سلاش 25، وما نساوش لا باسغيل هي 192 168 1.1. نديرو لا كوبي كولي. بالنسبه لهاد البيسي اللي كينتمي للريزو الثاني غنعطيو لادريس فان ديال الريزو الثاني 192 168 واحد 254. لو ماسك ما نساوش نبدلو راه هو سلاش 25، وهنايا واحد 129 اللي هي لا باسغيل ديالو. دونك كاع هاد لي بيسي اللي غيكونوا عندي
هنا لا باسغال ديالهم هي 129 ولي بيسي اللي غيكونوا عندي في هاد الريزو لا باسغال ديالهم هي 1 وغادي نجربو حنايا لا كومونيكاسيون اونتر لي دو ماشين. هانتوما كنعاود تيست هي سكسسفول كيف كتشوفوا، وهذا هو الديكوباج كلاسيك. دونك ا بارتير دون سول ادريس ريزو جي تروفي دو سو ريزو.